معمل بلبنان ما في معامل كتير كبيرة، ما في شغل صح، ما في حديد، ما في برودكشن، ما في تصدير على أكثر من 60 بلد بالعالم. تقريبا شي 6 أشهر جيت على هذا المعمل، طلعت عليه اكتشفته، برامت فيه وقلت اوه ماي جاد، بكل فخر صناعة وطنية، وأكيد عم ارجع لهون. رح تشوفوا شيء من الخيال، أكثر من 20,000 متر. رح تشوفوا شيء ما بتنتظروا يكون بلبنان. رح تشوفوا معمل بيصدر على أكثر من 60 بلد، وبيناتهم أوروبا، أفريقيا، أستراليا وغيرهم. برمي المعمل الروعة عند مين؟ عند ستانش. قبل ما نفوت بس الشغل مش معقول شو مزبوط. الدهان، الصح، الحديد، التطعيج، الامبورتد ايتمز بيناتهم البلاستيك، الموتورات. وعندهم شغله كتير مهمه. يعني بحس انه هيدي شي نهار رح ركبها او على سطح البنايه او عندي تحت البيت، اللي هو موتور هايبريد. في موتور هايبريد مش بس السيارة. ليش واحد معقول يستعمل بس مازوت؟ صار في منه هايبريد. يعني اذا عندكم سولار بانلز، اذا عندكم مروحه، اذا عندكم اشتراك، كلهم سوا بفوتوا من محل واحد وبيفوتوا على الموتور. اذا عايزين 20 امبير بتاخذهم من السولار، اذا عايزين 22 الفرق 2 بتاخذهم من الكهرباء. كلهم سوا بشيء كتير ذكي، موتور كتير ذكي، كله مصنع بلبنان. ما رح طول حكي بالمعنى. اهلا وسهلا انتوني. ويلكم تو ستونش ماشينري. انا اسمي حمزه حجازي، دايركتور بستونش ماشينري. وير كومباني فاميلي بزنس. عمرنا من 1979 اسسها الوالد الله يرحمه. وبنشتغل بالكونستراكشن اكويبمنت وبيلد جنريتور سيتس، باور سولوشنز موستلي. بنصنع بلبنان، عندنا مصانعنا بلبنان، وبنصدر على استراليا، نيوزيلاند، على ايرلند، يوروب وافريقيا. Most of our products are made in Lebanon, centralized. والباقي عندنا كثير معدات بتتصنع for our specs and brand برات لبنان، mostly بيوروب وإيطالي. هون حنعمل لك جولة بالشركة، حتشوف المصنع، حتشوف الاكويبمنت. We'll try some of the equipment as well. You'll have fun today. هاي الشوروم is about 4,000 square meters، 4,000 متر مربع من المعدات. عارضين فيها construction equipment, light and medium construction equipment, power travel, surface finishing. عارضين حتى material handling، يعني كل المعدات اللي علاقة بالمستودعات والهاندلنج تاع المستودعات. عارضين كمان garage equipment لكل شيء له علاقة بصيانة السيارات والجراجات، بالإضافة للهاند تولز، الباور تولز، معدات الزراعية، معدات الصناعية. هلا الحلو اللي بيجي لعنا بلبنان انه المين كلاينت اللي لنا هو اللبناني المغترب. بيسكلي عايش بافريقيا، عايش وين ما كان، بيجي لعنا لحتى ياخذ وان ستوب سولوشن. كل شيء له علاقه بالمعدات، اذا كان هو يوزر، اذا كان مستخدم للآلية بيجي على لبنان، بنقي آليته بيشحنها. والحلو فيه انا مصنع بلبنان، معظمهم مصنعين بلبنان، وهذا شيء ادفانتج له. سكند، اذا حابب تاجر مثلا عنده شوروم او صاله عرض باي بلد بافريقيا او باي بلد ثاني، حابب يعمل بزنس له، بيجي على وان ستوب شوب اللي هو ستونش، في ياخذ وكاله وحده، بصير عنده اكسس على سبيكتروم كثير واسع من المعدات. يعني بحط كونتينر 40 فوت، بدل ما يحط الانفستمنت كله له على نوع واحد من المعدات، بصير ناطر زبون واحد، كلاينت واحد. بهالكونتينر في يحط عدة سكشنز أو ديفيجنز من المعدات، في يشتغل كونستراكشن، باور، جراج، اجريكلتشر، كذا عدة. وفي يكون تارجتنج كذا زبون. صار بانفستمنت صغير، كونتينر واحد في عد يشكل كتير من وان ستوب شوب هي عندنا بستونش. Welcome to the factory. هون الفاينل اسمبلي لاين تاع الجنريتورز. هون بنعمل اسمبلي اخيره للجنريتور بس خلص من التصنيع. معمل مساحته بحدود ال 14,000 متر مربع. بنصنع فيه الكواتم، الكانوبيز، بنجمع فيه الجنريتورز بهذا المصنع. في مصنع ثاني حنروح عليه هلا، حنشوف فيه الكونستراكشن اكويبمنت، منهم الخلاطات، المجابر، البطون. وي بروديوس بشكل يومي بحدود ال 20 مولده، 20 جنريتور كهرباء. بنصدرهم مثل هذا المشروع رايح على سنترال ايجيا، على اسيا، لحد رايح على افريقيا. وحنشوف طريقه التصنيع، حنشوف طريقه التجميع، الفاينل برودكت، حنشوف فينيشنج حلوه.
الحلو عنه انه العالم ما بتفكر انه هذا مصنع بلبنان، هلا حتشوفها بعينك انت وحتصورها. الفينيشينج اوروبي، وقادرين ننافس الحمد لله اسواق اوروبيه والصين. هذا سامبل عن جنريتور، هذا سبيسيفيك فور ذا تيليكوم اندستري اللي هو الاتصالات. الاتصالات كل شيء اسمه بي تي اس تاور، بده باك اب جنريتور ليعطي كهرباء للتاور ليعمل الاتصالات. سو هذا مخصص لها البيربس. هيدي ليش عاملين له افريه هيك؟ جاي معه خزان 1200 لتر للمازوت بلت ان. هذا بنسميه نحن الانتي ثافت سوبر سايلنت، يعني ضد السرقه، وسوبر سايلنت عشان ما له صوت بالاربن سايد. الحلو انه الهنجز مخفيه، they're protected عشان ما حدا يخلع المفصله يسرق محتوياته، ومسكه الباب مخفيه، كمان لها طريقه سبيشال حتى تفتح الباب. هذا الاكسس له على الباب، كمان از بروتكتد عشان ما حدا يقدر يحط كروبار ويخلعها. حنشوف الجنريتور بقلبه، نحن وكلاء يمر. It's a Japanese engine maker, one of the best in the world. It's a very reliable engine. هيدا مثلا 30 kVA generator. الادفانتجز اللي له بقلبه ريموت مونيتورينج، بيقدروا يراقبوه عن بعد، يتحكموا بالجنريتور عن بعد، يتحكموا قد ايه الكونسمشن تاع المازوت، ويراقبوا المازوت اذا فيه سرقه او لا. حتى المازوت محمي الاكسس له. رايحين هلا على ديفيجن ثاني اللي هو السايلنت جنريتورز. عندك هون السايلنت جنريتورز هن لس باك من السوبر سايلنت، هو الكوميرشال يوز تاع الجنريتور. هذا بيتصدر على كمان كل البلاد، بيستعمل كباك اب جنريتور، اللي هو في حال صار في انقطاع للجريد بدور الجنريتور كباك اب، منه سكيورتي، البانكس، هوسبيتالز، اي ابلكيشن بدها باك اب باور. حنشوف هون الاسمبلي لاين، الجنريتورز بيفور ذا اسمبلي على الاوبن سات، وبعد ما تصير على الكيبل. السمولر يونتس، هول البيجر يونتس اللي عم يتجمعوا 250 كي في اي. هلا عم بيعملوا سيريز اوف يونتس 250 كي في اي رايحين على نورث افريكا. حلو بستونش انه نحن من لبنان عم نصدر على بحدود ال 60 دوله. عندنا افرع لنا بجزء كبير منهم. من الافرع اللي لنا في استراليا بكامبرفيلد، بملبورن، عندنا بنيوزيلندا باوكلاند، عندنا فروع بالتوغو، بمالي، بانغولا، وباوغندا مثلا. وبنصدر على كثير بلاد ثانيه بعد ما ذكرتها. بنبلش بالمعمل. البروسيس اللي لنا بالرو شيتس اللي هو الحديد الصفائح. اول ما توصل بنحطه على الستوك على الفلور، بعدين بتفوت اول بروسيس على القص ليزر ماشينينج، ليزر 1 ليزر 2 وبلازما ماشين للسمكات الكبيره. سو هاي ثيكنس ستيل اب تو 50 سنتيمتر. الحلو بالليزر انه هاي اكيورسي اند فاست ان برودكشن. بنبلش اول بروسيس بالكاتنج، بعد الكاتنج الستيل بروح على الشيبينج اللي هو البندنج على مرحله التطعيج. بعد التطعيج بروحوا على الحداده، ببلش يعملوا الشيبينج لهم، بلحمون، بزيدوا الخزان المازوت والفاينل فابريكيشن ستيج اللي لها. بعدين بنفوت على قلت لك قسم الحداده الكاربنتري، بيعملوا الفاينل ويلدينج اند اسمبلي اوف ذا ستيل بارتس، ومن بعدها بتفوت على البينت. هلا حنفوت على البينت نشوف البينت بوث. So this is the last stage of fabrication قبل التجميع اللي هي البينت. بنبلش بتعليق البضاعة بعلقوها بس توصل على اللاين، بعلقوها كحديد، بفوتوا على الغسيل. عندهم 6 stages of غسيل، بيعملوا هن ديجريسينج، بيشيلوا الوسخ عنه والشحمة عنه، everything that شوائب مشان يعلق البينت عليها مظبوط. So once they wash it, cold and a hot wash and degrease، بتفوت على الدراينج روم ورس هوت تشامبر لينشف كل شيء عنه ما يبقى عليه اي رطوبه. من بعدها بفوت على الباودر كوتنج تشامبر المفتل اللي بنشوفها، بيعمل باودر كوتنج. من بعد الباودر كوتنج بفوت على كيورينج روم ثاني، افريج تمبرتشر 200 درجه سلسيوس،
مشان انه يدوب الباودر ويمسك على الستيل، ومن بعدها بتطلع من نفس المحل اللي تعلقت عليه. انت حتسال الجنريتور كيف بيجي، ليش بيتصنع هون؟ فيرست اوف اول نحن بنجيب الانجن من المانيفاكتشر، مثل عندنا بيركنز بيو كي، يامر بالجابان، سكانيا من سويدن. سو بيجي انجن على الحال، sometimes it's knocked down، حتى الراديتر مش راكب بقلبه. نحن بنجمع على الراديتر، بنجمع الهارنس اللي هو السلسيون الكهرباء، الالكتريكال هارنس، بنزيد عليه الترنيتر اللي هو مولد الكهرباء، بنجمعه عليه هون بدو ذا سايزنج، بنركبه على تشاسي، نعمل له الكتريكال اسمبلي كنترول بانل، بنحط على كاتم اللي هو الفابريكيشن اللي شفناه هلا جوا على التصنيع. بس يخلص بصير عندك كومبليت جنريتور سات. هي اول ما تيجي عندك انجن الترنيتور وبس ينجمعوا على بعض بيصيروا جنسات. هيدا فهمت كيف الجنريتور شو بس عم داير. يو كان بيرلي هير ات، كل اللي بتسمعه هو صوت الفان، الهواء اللي طالع من الاكزوست هون. هلا الهدير اللي طالع من ال 500 تاع الشركه، بس هو يو كان بيرلي هير ات. The jet is running. And you can feel the vibration حتى. It's minimal. اوكي سو هلا حنروح على معمل الجبالات، حتشوف معمل الجبالات المصنع فيه، وبعد منها في قعده صغيره هيك عزمينك عليها، سو سربرايز. So you get to know more about our family, what we do, how we live, how we work، كيف نسوي كل شيء بلبنان. يعني هون عم ناخذك هلا على الاكسبانشن الجديد اللي قلنا، رغم كل العالم بتقلنا شو بعضكم عم تعملوا بلبنان، بصراحه نحن بنسرح حالنا امرار، ليه بعدنا عم نكبر بهالبلد. هيدي الاكسبانشن الجديده 3800 متر مربع، تحت منها في وير هاوس، وهي اكسبانشن لمعمل الفابريكيشن ستور، بصنع الاثنين، بيعطي الجبالات اللي حنروح عليها هلا، ونحن كنا هون بمعمل الجنريتورز. هلا نحن بمعمل الجبالات، بنبلش هون الماشينينج سكشن اللي بنعمل فيه الليتنج، الخراطه، الفرز للكاستد ميتال. سو بلش بالسي ان سي ليت اللي هي اوتوماتيك كمبيوترايز، للنورمال ماشينز فليتنج، بعدين بنعمل فرز. هذا بيجي الكاست ايرون، بس تيجي القطع من برا نفرزها بنشتغل عليها. بالميكسرز فاكتوري نحن هلا شفنا جوا كيف بتصنع الجباله. هي بتطلع الميكسر من جوا من البريباريشن للليثينج اسمبلي، بتفوت على الفاينل ستيج اللي هي هون البينت. بس تخلص من البينت هو بتظهر معنا ستريت اوت لبرا، وبتروح على هلا حنشوف الوير هاوس كيف بنحمل، ونشوف الكونتينر كيف بينزل، وكيف بتفوت البضاعه على قلب الكونتينر. لحن الميكسرز هي اكبر رينج عندنا، هي الكور بزنس تاعتنا. وقت ما بلشنا الوالد الله يرحمه بلشنا كشركه تصنيع جبالات نحن خلاطات، بس مع العمر كبرت الشركه وكبر الرينج تاع الميكسرز. سو بلشت وقت ما بلش الجباله الصغيره اللي هي تعادل بسموها نص كيس، هي جبله نص كيس للبطون، لا وصلنا للباتشنج بلانتس. فنحن عندنا الميكسر السمول ميكسر تشيز هاف ا باج نص كيس، نعمل ميكسر الكيس. ميكسر في عندنا تقليديه لبنانيه فيها ونش بيطلع على الطوابق بصبوا عليها، بعدها شغاله بقى فيها كثير. عملنا الهيدروليك ميكسرز لهون بيساعوا خلطه 3 اكياس 750 لتر. وصلنا للباتشنج بلانتس، هني مجابل البطون صغير متنقله. هلا حتشوف واحد جوا حنصوره.
نحن هلا بالوير هاوس اللي هو المين وير هاوس لنا that feeds the factory اللي بيعطي الايتمز للفاكتوري الرو ماتيريال وبيستقبل الفينش برودكت من الفاكتوري ليحملها بالكونتينرز. بس توصل عندنا هون عندنا رام جوا بيجي الكونتينر بيحمل الفوركليفت للايتم بفوت فيه على الكونتينر بيحمله. هون عم نشوف هول الميكسرز ريدي فور ديليفري رايحين على هون رايحين نازلين على فيها. هون عندنا الرو ماتيريال مثل الانجن بده يطلع على المصنع تو بي فاد تو ذا فاكتوري حتى يتصنع فوق. هلا حنتمشى لجوا نشوف الوير هاوس ديبارتمنت تبع الغيار. مش بس السيلز عندنا موجود، عندنا الافتر سيلز ديبارتمنت اللي هي فيها قطع الغيار والسيرفيس والصيانه للمعدات اللي بتنشرى من عندنا. هذه مينيتشر ميكسر عملناها سامبل از مينيتشر يعني اتس فولي فانكشنال بتشتغل كليا كالجبيله الكبيره. هذا نحن بكفي اظن تور بقلب الشركه. هلا وقت الغداء رح تعرف على العائله الكريمه كله هلا بيجي عم بيتغدى لتشمل العائله. نحن لانه اسمه نحن كذا خاي 5 اخوه هون بالبزنس عاملين مطبخ لنا هون. انا شيف بطبخ لنا كل يوم والكل بيجتمع حتى الولد بتيجي لعنا. انت اليوم معزوم معنا على الغداء وممنوع تفرق بالغداء. شربت شو يا كريم؟ عدس. شربت عدس وكفته بطحين وكفته بندوره. مش هيك مطبخ هوم ميد ميلز كل يوم. عندنا ست ام كريم اللي خلينا اياها هوم كوك ميل كل يوم لانه ما فينا ناكل كل يوم اكل من برا. It's not healthy for us. So we try to keep as healthy as possible. تفضلوا على الغداء شباب. قطعت مثل الماضي بس هيك تتعرف عليهم وعجبني المعمل كتير كتير. قلت له بدي اجي اصور اللي انت بتصور اكل او بتصور معامل. قلت له بعتقد انا يعني فرقه معي شوي بنكون حكيم وكون مهندس هالقد قد ما بحب المعامل والحديد والديتيلز وانبسطت كتير قصتهم فيري انسبيريشنال. عائله كلهم مع بعضهم كلهم مقسمين الشغل بيشتغلوا مزبوط ومش بس هيك بيلتقوا كل يوم على الغداء. لانش بريك اساس في شخص بيطبخ لهم اكل بيت بيقعدوا بيحكوا بكل التفاصيل وعاملين هيك شوي مثل كوبي عن المطبخ عن طاولة السفرة وبنقعد هون مع بعض. اليوم سقبنا كفتة خبز الخضرة القد كلها بيوتيفل عن جد. كنت عم قلهم انه ضروري اتس ان انسبيريشن منا بس انه اشتغلنا وقعدنا how to make family businesses a lifestyle. Yes, it's a life, a bond, a continuing bond. You share a meal, you talk your story, you talk your problems. حتى لو كنت بأي شيء مختلف مع العائلة بس over a meal كله بيقعد بيحكي مع بعضه. شو عملت اليوم؟ انت شو عملت اليوم؟ عم يدقق هذا دق لك رديت عليه. نفس العائلة الكريمة. يلا فوت تفضل يلا يا شباب. انت ما تقعد تاكل هيك رح اعمل لك ساندويشه ليش انت بتحب الساندويشات؟ انا بحب اشتغل بالساندويشات. انت بتشتغل بالساندويشات رح اعمل لك ساندويشه غير شكل. عملت فيها ساندويتش؟ ايه 100%. هو لحتى ما اظهر من الجو. عوض. Try it, huh? Home cooked meal خي طيب. حلو. هي شوربة وصلت تطلع عندك. نفس طيب كثير. ايه. بتشغلونا عندكم؟ اهلا وسهلا. اعمل لك واحد ثاني. لا. هيدي مع طحينة. اوكي. اعمل لك العادي. يلا. وعندنا هون هوم ميد دبس الرمان. يلا يا ميدو. يلا معنا بلا اكل ما تروق. كثير بهمنا كثير. نفس كثير طيب. بطاطا اللحمة طرية بهاراتها مثل ما لازم. شغل صح. ميرسي لان استقبلتونا عندكم البيت، فوتونا على بيتكم وعلى عائلتكم وعلى طاولتكم.
وانا بعدني يعني اذا لقيته شيء هيك وظيفه انا بدي اتغدى كل يوم يعني. اهلا وسهلا فيك.